مرحبا بكم متبعات ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نوجد لكم واحد الصابلي لذيذ كيجيب الشوكولا والكونفيتور. وصفه اللي لذيذه وبسيطه، كنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. خليكم معايا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو لتحضير هذا الصابلي، غادي نحتاجو واحد الكاس العنبه ديال الزيت المائده، كاس عنبه ديال السكر كلاصي، غنحتاجو الطحين كذلك حسب الخليط، جوج ديال البيضات، جوج ديال الفلون ناتوريل، فلون ماشي بالنكهه الفاني ولا غير فلون العاديه، انا كندير هذه ديال الشينوا. كنحتاجو 125 غرام ديال الزبده مارغرين، زبده ديال الحلوى يعني رابعه صغيره، وكنحتاجو واحد خماره ديال الحلوى وجوج خليشات ديال الفاني. بالنسبه للتزيين ديال هذا الصابلي غادي نحتاجو الشوكولا، شوكولا نوار، ديال الحلا ديال الحلوى، وغنحتاجو هذا البسكوي اللي ما كيكون فيه حتى شي نكهه حتى هو، راه كنلقاوه في بيم وكاين حتى في المرجان، ولكن انا كناخذ انا هذا ديال بيم زوين. وغادي نحتاجو الكونفيتور اللي غادي ندوبو حتى هو في بان ماري. بالنسبه للتزيين غادي نوريكم الطريقه اللي كتجي زوينه وكتخلي الصابلي مميز. خليكم معايا. الوغ بالنسبه لطريقه التحضير، اول حاجه غنديروها هي غادي نخدموا الزبده. هاد الزبده ما كنديركمش ديالنا في الثلاجه، كنخليوها غير على حسب درجه المطبخ، حراره المطبخ، باش ما تجيناش صعيبه في الخدمه ديالها. انا غادي نشدها، نقطعها غير هكا بالموس، لان ديجا رطيبه بحال البوماده. فوالا. وغادي نضيف عليها السكر ثقيل اولا السكر كلاصي، هي باش غادي نخدمها. غادي ناخذو غادي نغربلو. بالنسبه لهاد المقادير كيخرجوا واحد الكونتيتي مهمه ديال الصابلي، ولا بغينا كونتيتي كبر ممكن ندوبلوهم، نديروهم على جوج، وغادي يخرج لنا واحد الكونتيتي اللي كبيره نيت بزاف. ضروري ما نغربلو السكر كلاصي. فوالا. وغادي نخدموها بهذا الشكل. ممكن نخدموها بالعجانه، مي انا باش نخدمها بالعجانه غنخدمها غير بايديا بحال هكا. ملي كتكون الزبده رطبه ما كتصعبش عندنا الخدمه، لان في ساعه كتنسجم مع السكر الثقيل. فوالا. غنضيفو البيض، جوج بيضات، وغادي نخلطوه. غنضيفو الزيت، كاع السوائل غادي نضيفهم. فوالا. دابا غادي ندير الباتور غير المانيوال، غير ديال اليدوي، وباش غادي نضيفو فلون عفوا غادي نضيفو السكر ديال الفاني، ونضيفو فلون. هاد فلون صراحه كيعطيها واحد الكو لذيذ الحلوه لهاد الصابلي، وفي نفس الوقت يخليه هشيش ورطب بزاف بزاف بحال شي بسكويت.
داكشي علاش كيعجبني نضيفو في هاد الصابلي. فوالا غنخلطو هاد الخليط مزيان. حتى اللون كيولي لون صفيفر زوين، كياخد لون ديال الفلان. نخلطوها مزيان. فوالا ودابا نضيفو الدقيق غير بشويه بشويه. ما تكونش العجينه قاصحه بزاف، تكون مجموعه ومزيانه اللي تخلينا سهل علينا ندلكوها ونديرو الشكل فيها اللي بغينا. غنضيفو شويه ديال الدقيق وغادي نخلطو. يلا بشويه. غادي نضيفو الخماره. نضيفو عاوتاني شويه ديال الدقيق اللي يكون ديجا مغربل. غنحيد هذا ونكمل بقيه الكميه. نضيفو الدقيق. نحاولوا نخلطوه مزيان وحنا عينينا ميزاننا، حتى كان العجينه تولي عندنا واحد العجينه اللي خفيفه وما تكونش قاصحه بزاف باش ما تهرسش لينا في ساع. دونك مازال خاصنا نضيف الدقيق، الفوق ديال الدقيق. وكنبدا نخلطو وحنا عينينا ميزاننا. فوا كنحسوا بالعجينه تجمعات في يدينا وغيولي ساهل لنا اننا نخدموا بها الشكل اللي بغينا، هذيك الساعات كنحبسوا الدقيق وكنمشيو للمرحله ديال المرشم. غادي نضيف واحد شويه فقط. فوالا كومسا غنكونوا حصلنا على واحد العجين ديال الصابلي. فوالا دونك فوالا العجين كتكون بحال هكا، كتكون سهله اننايا باش نحضروا باش نديروا الشكل اللي بغينا في هذا الصابلي. كيخص ضروري اننايا نديروا سطح العمل بهذا الفيلم اليمونتير، سينو ما غاديش نقدروا نخدموا فيه لان الصابلي العجينه ديالي كتكون شويه حساسه وما كتبغيش تهز فاسيلمون. لهذا كندير دائما انا الفيلم اليمونتير هو باش كنخدم، كيسهل عليا انني نمودلي كيف ما بغيت. فوالا غادي ناخذ شويه من العجين، غادي نسلحو بهذا الشكل. غندير فوق منه الفيلم اليمونتير ديالنا.
غادي نحاولوا اننا نبسطوه. ما يكونش السمك ديالو رقيق بزاف كيف ما شفتوا، خاص يكون غليظ شي شويه، حيت حنا ما غاديش نديروه حتى فوق وحده، دونك خاص يكون غليظ شي شويه باش يجينا باين. غادي ناخذ الماء اللي غادي نضيفو. انا اختاريت هذا الشكل دائري، وهنا كل واحد عنده الاختيار ديالو على حسب المرشم اللي عندك في الدار، ممكن ديري اي شكل بغيتي، وكذلك حتى التزيين كيبقى اختياري. ولكن فريمون هاد العجين ديال الصابلي اللي درت اليوم كتجي رائعه وهشيشه ولذيذه صراحه، وممكن تخرجوا منها اشكال كثيره كيف ما بغيتو. فوالا ملي كنديروا فيهم اليمونطير كتهز فاسيلمون. انا ما درتهاش رقيقه كيف ما شفتوا، كتهز فاسيلمون ما كتهرش لينا. هو الصابلي ديالنا بعد ما رشمناه كيف ما بغينا، دابا غادي ندخلو الفران اللي كنكون ديجا مسخناه، كندخلو غير الفوق يشد في راسو شي شويه، ما نحمروش ونهبطو لتحت باش يتجمع من الفوق صافي، ونخرجو وندوزو للتزيين. خليكم معايا. دابا كيف ما كتشوفوا درنا الشوكولاط في حمام مريم با ماغي، ها هو كيدوب. وبالنسبه للبسكوي طحنته وغربلته مزيان، وملي غيدوب بلا الشوكولاط غادي نضيفو ليه باش نزوقو الصابلي ديالنا. فوالا بعد ما ذوبنا الشوكولاط في حمام مريم كنضيفوا له البسكوي، وكنخلطو بهذا الشكل هذا حتى نحصلوا على واحد الخليط اللي يكون يدوز لينا من البوش، ونزوقوا به الصابلي ديالنا. كنظن لكم صرا مزيان، كيولي بهذا الشكل هذا. دابا غادي نديروه في الجبن الحلواني اولا في البوش. نبدلو الراس، نحاولوا ندوزو.
باش يدوز. فوالا بعد ما زيناه بالشوكولات بالبوش. دابا غادي نمشيو غنديرو واحد بان ماغي، غنديرو فيه الكونفيتور، غادي نزيد عليه واحد المعلقه ديال السنيده. ها هو الصابلي ديالنا بعد ما وجد. كان بعد ما درت له كونفيتور من الوسط رشيته بشويه ديال السكر كلاصي، كيجي فريمون هشيش وبنين. وصفه كتستحق انكم تجربوها. كنتمنى يا ربي هاد الصابلي ديال اليوم يعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر ووصفه اخرى. شكرا على المتابعه وبالصحه والراحه.